شوفني بلا راس ما تشوفني بلا راس ومن نحري حاجيك من تلي بالماتم تنادي ويلي عليك تبكي على مصابي يا شيع شلون اخليك ولاجلي يا شيع لابس ثياب الرزيه ما حد تلوح بالخلايق مثل لوعي اقول هالبيت اقول ما حد تلوح بالخلايق مثل لوعي انا الشهيد اللي ذبح بحجري والموطن الثالث في عرصات القيامة يقول امامنا الصادق يحشر جدي الحسين على صعيد وحده ورأسه بين يديه وجراحاته تشخب دمه وهو ينادي إلهي إلهي نجي شيعتي من النار فدتك شيعتك يا أبا عبد الله من هم شيعة الحسين شيعة الحسين الذين نفذوا وصيته الذين يبكون عليه الذين يلطمون في مصيبته انتبهت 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 رقية طفلة الحسين انتبهت اليتيمة يتيمة الحسين رقية كانت تسأل عم زينب أين والدي الحسين يلا يلا مصيبة مصيبة رقية ها الليلة أوديك إلى الشام عند حرمي السيدة رقية عم زينب أين والدي الحسين قالت لها بني إن أباك في سفر راح يجي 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 ظلت الطفلة تنتظر إلى أن ليلة من الليال في خربة الشام نامت الطفلة فرأت في عالم النوم أن أباها الحسين جاء إليها في عالم الرؤيا الله أكبر لكن على أي حال الحسين كان شلون رقية رأت أباها الحسين يا الله شلون شافته بتلك الحالة انتبهت فزع مرعوبة واشتد بها البكاء والصراخ أحدقن بها النساء جاءت عمتها زينب بني رقية ما بكي قالت عم زينب رأيت أبي الحسين شفتين أبوك الحسين قالت نعم شلون شفتي أبوك الحسين كيف رأيتيه بأي صورة شفتين أبوك حسين يا عمه أريد منك يا عم بيا حال صوت يا شوية صوت شفتين أبو حسين يا عم بيا حال قالت اني شفته بحالة تدهش البال شلون الحالة اقول يا الله قولي يا رقية قالت لا راس يا عمه لا راس يا عمه ولا يمنه ولا شما يا حسين ما بين ما الطفلة يا شيعة تصعدا تنشد عن المظلوم أبوها وعن يا الله بالرخصة منكم أقول هالبيت ساعة ولن للقوم إليها جاب الراس
يزيد عليه اللعنة انزعج من الأصوات، قال شنو عندهم النساء؟ قالوا طفلة صغيرة انتبهت وتطلب أباها الحسين. قال إذن خذوا لها رأس أبيها تتسلى به. واويله واويله، جاء ذلك اللعين يحمل الرأس في طشت مغطى بمنديل، جاء بالطشت، فلما رأت الطفل الطشت قالت عم زينب ما طلبت طعاما، هذا أكل انتو جايبين؟ أنا ما أريد أكل، أريد أبي الحسين. فصرخ اللعين أيتها الطفلة مقصودك في هذا الطشت؟ مأجور مأجور، مقصودك في هذا الطبق؟ أنزل الطشت أمامها. يا الله وينك يا صاحب الزمان؟ أريد صرخة منكم إلى كربلاء إلى حرم الحسين. الطفلة ما تدري الآن شنو القضية، ما الذي في ذلك الطشت؟ انحنت على الطشت فرفعت المنديل، رفعت المنديل وإذا بها ترى رأس الحسين. رأت رأس الحسين، طفلة متعلقة بأبيها وتشوف أبوها رأسه مقطوع. الله أكبر، انحنت على الرأس ضمته إلى صدرها، نادت أبي، اقرأ وياي هالكلمتين مع رقية، أبي من الذي خضب شيبة، من الذي قطع وريدك، من الذي ايتمني على صغر سلي، يا والدي والله هضيمة انا صير من صغر يتيمة، اثار الابو يا ناس خيمة، يظلل على بناته وحريمة، يظلل على بناته وحريمة. بعد وينك يا مولى عطية؟ ما تحضر ايانا المجلس يا ابو يوسف؟ قال انا عندي مع رقية، عندي. ايش عندك؟ طفلة المظلوم خرت فوق راسه تقبلي، صيح بويا ضيعتني وقبل كنت مدلل، قرح جفاني يا بويا وذوب وحشايا اليتي، من تهل الدمع عيني يضربوني وامشيت، جيت بحماكم عزيزة ولا شف الذل وهضايا، واصبحت بعدك يتيمة فوق ناقة مهزلة، لو جرى دمعي بخدي من ينشف دمعتي، مروعة ما اشوف لي والي يسكن راع. الله الله على هالأبيات يا ابو يوسف، لا بقى العباس لي ولا شباب من اخوتي، روسهم فوق الاسنة، روسهم فوق الاسنة والاجساد بكربلة، وانحنت فوق تشم ودمعها بخدر ذرايا، وعن جبينه مسح الدم وشهقت وغابت الروح.
ماتت وراسه بحجرها والحرم ضجن بنايا يا زينب زينب. وكعبة الأحزان قامت والمدامع سايل. ما أدري تتحملون هالبيت، ترى بيت مفجع. ها مددت طفلة أخوها وغمضت منها العين وعن حجرها راس أبوها شالت بلوعة وحني ودار النسوة عليها وجددوا موت محسن وهو تسكينة على جنا يا زت اختها معول صيح موتك نحل عظامي وذوب للقلايا مددة والناس تتفر وويله وويله مددة والناس تتفرج علينا من الدرو لشق جيب عليك لكن ما بقت لنا هجو والدمع قرح ولا ظل دمع لجلك نهمل وصلنا وصلنا صرخت ونادت يا عم بالعجل ودي خبايا يا كربلة حتى يجينا بالفضل يحفر قبو والشهيد حسين خلى يجيب كافور وسدايا والولد الأكبر يشوف أخته ونعشه يحمل شلون ندفن اليتيمة والأهل كلهم مغيايا بين عدوان وجنازة معطلة معطلة وبلدة تجنايا وين جدنا وين أبونا المرتضى داحي وين أهلنا ما دروا عدنا جنازة معطلة بعد بيت واحد هدية لزوار الحسين خلينا نروح إلى كربلاء مع الزوار مع الزوار أبو علي السلام عليك يا أبا عبد الله يا زاير مريح حسين من لي بلغ رسالة بيت الدعاء بيت الدعاء الزم للضريح وصيح بمدامع همال وقلنا صدق يا ابن النبي صدرك وطاه الشمر ما غسلوا ولا لفوه في كفن يوم الطفوف ولا مدوا عليه رداء من غسل ومن حفر قبره ومن جاب كافوره وسدرا دقعد إلى ولهدك يا زهرة وشوفيه مرمي يلا هالبيت هدية للزهرة
على الغبرة وشوف الشمر جاثي. إلهي نقسم عليك بحق الحسين وبعطش الحسين.